ياسمين. ترسم الحزن حوافر صمت، على مسافة ذاكرة أجهضت طفولتها وجعلتها فريسة للبكاء. فراحت تجمع حبات دموعها لتشتري بها لحظة فرح. ياسمين ملامحها أرجوحة الحرمان، تهتز وجع بأيدي قدرها. لم تكن تشتهي قراءة خطوط يدها، لأن الخطوط رسمت ولادتها من حضن فنجان يحمل مرارة الأيام. سكنت في جفن غربتها حيث روحها تحلق بجناحي حلم. ماتت وهي ترتدي الحياة في كفن حبيبها الأول. ماتت وهي ترسم ابتسامتها بكاء. احتضنت ابنتها وراحت ترسم لها ملامح افتقدتها حين كانت، وافترشت الروح كي تجلس فيها مليكتها دون حبيبها الأول الذي أصابها برصاصة مسافة أردتها قتيلا. ياسمين ترسم لها عش عصافير كي تغرد معهم كل صباح بقصيدة انتظرتها، وحين يحل المساء ترتدي شتاءها كي تموت برد. لا زالت تبحث في حضن الحلم عن وسادة تقيها عذابات ووجع.